في سنة 1977 كانت أول مشاركة، كنت نقول فيها اليوم عيد للصحراء نشيط عمالة، عيد الجمل والشعب والحفالة. 2007 ذكرى 30 مشاركة في ذكرى 40 المهرجان، نقول يحن الطير للوكر القديم، حنين انسان متغرب بعيد، مفارق نجع وفقدت الزميم ومصرف بير، وارد للغديد ومرتع جود ما يدل الغشيم وردعة مهر لكلاك الحديد. تحن العيل تحن الروح لبرور الوعر وشدوى الطير وسراب القطاع، حنين الياس البخ المطر تبدل رملها الشايح ترى حنين ايام لملاحم تمر ورحلة دهر في طي الخفاء، حنين عيون ذوبها السهر وترجى اللطف من رب السماء، حنين الوذن لانغام الوتر، حنين قلوب لطياف الهوى وباتت حالمة بلحظة صفر الموطن عشق ما يوم فناء بساط الرمل وبيوت الشعر وبقصة نار في فج الخلاص. بساط الرمل وبيوت الشعر وبقصة نار في فج الخلاء، ومسوي الليل والغايب حضر وحس اصواتهم داير لغاء، وزمجر بحر من قلب انعصر فايض شعر من صنف الاقواء، يوصف ريد عاشقها سطر الملقى بينهم شورى بطاء، ويوصف دمع مسكوب انحدر فوق خدود منقوش الغطاء، ويوصف حال معدوم الظهر لولا وقف اصحاب الاكفاء وقفة عز من فارس ذكر وصهلة خيل في عز الضحى. وقفة عز من فارس ذكر وصهلة خيل في عز الضحى، ويا بهاك ولقت شاحبة ودارت مجر، وحس ركابها داير صداء، ورن نعالها فوق الصخر رنت سيف في يوم الوغاء، ويا مبهاك يا فزعة الغر كان الوتر تهموه الاعداء، وضرب الطبل ردات الخبر في درجال قطاعة مداء، وما هو الطبل في زهو القمر يحب العرس مكحول الحجاء، وما هو كان لحظات الخطر يوكل قومها وتفزع سواء، رد دين سمحات الوبر اطوال اركابها متان الزراع، عقيلة كوت اولها هدر وصايل هاج ما يعرف رغاء. عقيلة كوت اولها هدر وصايل هاج ما يعرف رغاء، تكون شرعت بكوش اختمر عقب شكوك سكاها الوطاء، خلى فصيل شبهتها بحر خلى البر مليان ارتواء، ونسمع صيت في نجعة زهر فيه شاور وبل جراء، صاحب راي بالحكمة اعتبر يمثل بينهم مجلس قضاء، لا من خالف لا من اختر، وما يلوش بيديه العصا، ولا الحاطة تقدر تفر دون جناح تتعلى الفضاء، يخافوا جناحهم كان انكسر يصبح شملهم ضايع اشلاء، وهو جناحهم بيهم عبر وعلى روسهم بين العتاء، وهم جواد سمحين القدر وهرابين من عيب القطاع، وركابين في روس الكور وروادين لبرور الفلاح. ولما النجع من فجر احضر انساقت فيه سمحات الخطاء، نحكي الرحلة نص الشهر وهو يلوج في واسع خلاء، قبل السوق والسعي انتشر ولغوى ينتقل داير زكاء، حلول البسوا لموه انحصر لا مجهود لا كثرة عناء، وجت القافلة خلطت الكر وحطت ثقلها بعد الشقاء، وهد الليل وحلاو السمر وقادت نارهم رد الضراء، ورد الصوت مكحول الشفر نشيع فيه حسيتها دواء، منين هاف سالفها الحضر وباتت شاكية هي والرحاء، رفيقة حالها تكتب السر وعلي صار ما ترد النباء، لين الفجر بشعاع ظهر. وقش عليلها وطار النداء، وعلم صبحها شيع ظهر. النايم وقظ صوت الصلاة، وهب النجح حيوانه بشر، ودبت فيه نبضات الحياة، دبت روح في ماضي انتصر. بعد انبات مرقوم انطواء، وبعد انغاب في اخر سطر، ونص السطر غافيه الثراء، نفض غبرته واسمه اشتهر، وعلى هامته وقد استواء. مشهد عاش في الخاطر صور، منه الفايدة وفيه الرجاء، وفيه امثال ما دون الحر، وفيه الذات واسرار البقاء. كنا نقش على الوجه الحجر، وريتش نقش من حوت المحاء، وريت الجبح يهدينا في المر، الا الدهر مرارة عضيد تفوت عبود وملاحم الكر. كنا نقش على الوجه الحجر، وريتش نقش من حوت المحاء، وريت الشبح يهدي لك المر، الا الدهر مرارة عضيد تفوت عقود وملاحم تمر. يوم بيوم في الوقت الشديد، ورغم الدهر ما يخفى القمر، حتى يغيب يظهر لك جديد. مرتع جود ما يدل الغشيم، ورتعة مهر مشاك الحديد. رغم الدهر ما يخلى المكان، وما يرحلش من يأكل جملها، تعاود رحلتي ونفس المكان، وصورة شيخ ورجالة جبلها، فيها النجع متهني يطمان، افكارها هادية لا ما شغلها، وترجع خيمتي وسرج الحصان، وجمع بالي السابق اولها، على حشدة كردان، وون حوارها ونجمر فحلها، وترجع جد تخرف اسنان، وهي ثابتة واخد عقلها، من السلطان لقصايص الجان، وخرافة واضحة مصرح غزلها، ومرة بصوتها تغني الحان، وفي الموال تتفجر عللها، تخلي الذاكرة ترسم الوان، تروي قصتي وتحكي مثلها، تخلي الذاكرة ترسم الوان، تحكي قصتي وتروي مثلها، ولا هي حلم في غمضة جفان، عقيب ليل الحكاية عدلها، وبيا طاف في واسع اركان، بين دروب متعلي رملها، واقع حي من شاهد عيان، القصة ثابتة وهو ما افتعلها، قصة طفل معقود اللسان، ابيات الشعر محور الشعر ما عمره دخلها. قصة طفل معقود اللسان، بحور الشعر ما عمره دخلها، وما هو الطفل ما يملك ضمان، باش القافية يفرز كللها، وما هو الطفل ما يملك ضمان، باش القافية يفرز كللها، ينظم قول مرتوب البيان، ويزرع صافقة ويجمع اهللها، يصور شكلها صورة جنان، وعمره يدفع ويملك اجملها، باش يعيش مطلوب العنان، عيش الصقر في قمة جبلها، باش يعيش مطلوب العنان، عيش الصقر في قمة جبلها، تصيح القول اللي نظم مولان، ويركب سابقة مكلف علها. تصيح القول لا نظم مولان، ويركب سابقة مكلف نعلها، في البرزاز ما تعرف حران، في البرزاز ما تعرف حران، تقول شطير وجنحته سبلها، كان شاب الطبها اشيان، وروق غيبها ولعده بجلها، لا علان يتفكر فلان، ولا من صاب بحلته صقلها، وراح الوقت لا من قال كان، ولا من صار لوهام وسهلها، وفي لوهام ما عادت تبان، مرتع ناقتي وسارح كفلها، روق فكرها والوقت آن، ولم اشتاتها وحضر عقلها، وفوق العاجلة كرة طبران، عبى قربته ورقة قتلها، الضرب الجارية رافع رهان، وبين ولانها الحبة رسلها، ولون الكيف ما بها ازدهان، ولحظة موتها ما يحتملها، وحتى كان ما كانش صيام هي يومها، حاضر اجلها وقفت اجل، من شر عدان يوم البرج حياتها وصلها. وحتى كان ما كانش صيام هي يومها حاضر اجلها، وقفت اجل من شر عدان، يوم البرج غاياتها وصلها، مجاهد خاطر الرب استعان، وارض جدودنا بدمنا غسلها، ومش القصد بنجدد احداث غير احداث موضوعي شملها، بين الطفل معجوز اللسان وبين الجوع في وصف اختزلها، وبين الجوع في وصف اختزلها، في اوهام ما عاد تبان لولا الفكر لا مرة عزلها، حفظها كيف ما حافظ زمان كبير جدودنا ثبت رحلها وعاشت خالدة رغم الزمان ابيات الشعر وبيوت نزلها ووصف جدها بشجرة الزان الحرة العذبة سمحت عضلها وليه شهور مهدود الكيان ويرجع رد وصايا رسلها، ومن مرسولها جاه الاعلان قال سجدت قصدت محلها منين البدر متكامل زيان ضرب وهرس برنامج خجلها. منين البدر متكامل زيان ضرب وهرس برنامج خجلها، وبتوقف شيعة طالب اختان ورابط عرس ابوابه قفلها، كنا يلتغي بلوبة الجان ورطمة بحر ومبيات ارتجلها، حمي السوق والملعب الشام لحد الفجر لو واحد فصلها، لولا اصحاب العقول الرسان فضل المعركة وتم نشرها، ودار العز باصوات الحنان حنيني وخيتي جابوا جمالها وستر الله حصلها مولانا وسط دارها ومنها. وسط دارها وعملت اهلها وهذا العرب من باقي غصان شجرة عادتي وصابت تقبلها، وكانت واقفة وطول الأطنان تدل الشارقة وتبري أهلها، وكانت شجرتي منبع إحسان، وكانت شجرتي منبع إحسان، وكانت رمز في حكمة مثلها، وكانت شجرتي منبع إحسان، وكانت رمز في حكمة مثلها، وخلت كان من يحكي كان كلمة غابرة لا من قبلها كلمة كان متعمر أكوان عقود الدهر ما ترجع أولها ويبقى الطفل مع عقود اللسان شارب دهن وأفكارها شغلها مرسم طيف من رحلة إنسان ثبت خطوته بها سعيد لحد اليوم ما بها استهان، وعاشت نبض في دم الوريد وطال البحث ونهد الكيان الوجهة ثابتة تقدر تفيد تهز البر ما يذل الغشيم وردعة مهر لك الحديد. وبدل خطوته وشد الرحيل رحلة عمر من باقي زمانه الجيل القافلة ولاك الدليل، وبشت السرج في رتعة حصانه وبعض اطياف ما فصل القليل، بقايا نهر من طيات كان بها طاف في مخطر طويل بين دروب متعلية كان وين تشوف تباعة السيل الطول الشوت والقط في غصانه، وين الريم يستعطف هميل ياكل عرف ويشنب اودانه يمنع شبح لا ناضل ثقيل غير يخاف من ضرب الخيانة وبرا يقطع كان الرجيل وما يختص في خبرة مكانه فارس رحل ما له مثيل ومروت فرقها وخاطر مزانه خبير الجوم لهو الليل، هذه تختفي ثالث عشانه وهذه ترجع الراس السبيل، وهذه ثابتة دارت بيانه ولاهي ثابتة تعرف تعيل زي الصدق في لفظة لسانه، ويا نجمات في ليل الطويل سافر عندك انطالق عنانه الخاطر بيك سارح يميل وسط الرسم راسمكن وسط الرسم راسمكن بيانه وحبر القافيه معاكن يميل وانت تحصل رحله ديانة، وحبر القافيه معاكن يميل وانت تحصل رحله ديانة، ويا نجمات في ليل الطويل شوف الحال من كابة احزانه قلب الطفل ما قادر يشيل حمل الدهر يتحمل ارزانه، ومر العمر وتوارث الجيل وواصل رحلته فيها تفانه دار الشعر في الرحلة دليل ركب القافيه وثبت اوزانه ثلث عقود ما وقفت الجيل وما ردتش للمحسن احسانه مولى الفضل صباك الجميل نسرح خطوته وعجت لسانه وثبت غايته وحلم الجميل وعلى هامته على مكانه. وبكري كان الكبارة كفيل منين اصواتهم هزت خيانة ومن الكبار ما عاد القليل لولا فضل من قشع صدانه ورث شيل الازداد الطويل ورجع صوتنا وموقف غنانا. وورث جيل من يركب الخيل، وبعد باسنا بل الصرانة وزي العرسنا بصوت الصهيل، وقرب فرحنا وبعد شقانا وورث جيل للمهل الاكيل، خاوي الشوف ما تمس البدانة، وورث جيل قداع الشويل، يوم فراحها يعرف فتانة، يوم فراحها يعرف فتانة، ويبقى رمز ما يعرف يمين وما ينزلش لمنازل الهانة، وعمره تهز ببحور الخليل، وزدنا في الاربعة الدم معلانة، عمره تهز ببحور الخليل، وزدنا في الاربعة الدم معلانة، وهذا البيه ثبت الرحيل، وهو هذا البيه ثبت الرحيل، وهو درجتي فول خطانة، وهذا هو سباق الجميل، وهو النجم في عالي الزمانة، وهذا هو سباق الجميل، وهذا هو من صوبة كسانة، وهذه ساحته وهذا الدليل، هذا محفلة، هذه ساحته وهذا الدليل، صورة شاملة شاملة الوانة، وهذه ساحته وهذا الدليل، هذه محفلة وجحفة فلانة، ها هي ساحته وها هو الدليل، منبر شعر في حضن رمانة، ها هي ساحته وها هو الدليل، ها هو بيتنا وها هي رحانة، ها هي ساحته وها هو الدليل، سهرة ليلنا الدب يشتانا، ها هي ساحته وها هو الدليل، وها هو موقع وها هو الكلام. ها هي ساحته وها هو الدليل، وها هو موقع وها هو مكانه، مرابط فيل وحاتم نخيل، وبين المال طالق عنانه، بلوحه تختفي تخلي بديل، ولوحه تردنا نشبح ورانا، ولوحه تحطنا طول سبيل، ولوحه مترجمة سالت سمانه، وحاضر عاش للماضي وكيل، لفظ غبرته وشرك كفانه، وغنى الطير في شدوى عليل، بصوت الفرح لمراسم العيد، وفاض الحبر متقاطر يسيل، وخلى القافيه تخط الجديد، تعنون قصته بول رحيل، وعام بعام تتواصل تزيد، تخلي البر ما يدل الغشيم ورتعة مهر، لكلاك الحديد يحن الطير للوكر القديم، حنين انسان متغرب بعيد، وفارق نجع وبقد الزميل، ومصرف دير وارث الغديد، ومرتع جود ما يدل الغشيم ورتعة مهر لكلاك الحديد.